السلام عليكم، وش راكم يا ناس الخير؟ ان شاء الله تكونوا دايما لاباس، الحمد لله يا رب العالمين. حبيت قبل ما نبدا الهضرة تاعي حبيت نشكر الرئيس الجمهورية، نقول له هاو حقك، يعطيك الصحة يا رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. انا نقول عمي تبون، واللي حب حب واللي كره كره، je m'en fous tout le monde. الانسان هذا يا خوتي ملي جا l'Algérie وقفت على رجلها و le monde كاع يستعرف. ما كان لهذوك الناس اللي راهم يديروا البلبلة في les réseaux sociaux ويقطعوا في بلادنا، بالكم منهم. عمي مجيد، عندي موضوع حبيت نطرحه عليك à propos الشركات الوطنية. بارك الله فيك وش راك دير يا عمي تبون، يعطيك الصحة. mais عندي استفسار صغير ولا سؤال صغير ولا جواب. حبيت نقول لك clair et net، لازم un contrôle، ما تكسر راسك ما والو، ما تكسر راسك ما والو. لازم un contrôle général et radical في الشركات تاوعنا الوطنية، بعض الشركات الفاسدة يا عمي تبون، لازم un contrôle radical radical radical، بلا ما ن désigner des sociétés هكذا باش ما يزعفوش منا. انت تعرف les sociétés اللي يدخلوا الدراهم، alors في les sociétés اللي يدخلوا دراهم الاقتصادية لازم لك un changement radical، un contrôle radical، ولازم كي تبعت يا عمي تبون الناس تاع confiance، ماشي الناس اللي يروحوا ويفرشوا لهم ال tapis rouge ولا يمد لهم الكروفات ولا un dîner ومن بعدك ما كان والو. لازم الناس اللي يروحوا يديروا des contrôles على جميع المؤسسات الوطنية يكونوا ناس بقيمتهم ويعرفوا ربي، ماشي من هبه ودب اللي يروح يدير un contrôle في الشركات تاعنا الفاسده، بعض الشركات. وبارك الله فيك يا عمي تبون، بارك الله فيك يا عمي تبون، والشعب الجزائري راهو معاك واقف، ما تخافش يا عمي تبون، رانا معاك. والعهدة الثانية إن شاء الله، واللي حب حب واللي حب يسميني شيات يسميني شيات، parce que كرهنا بالفساد، كرهنا بالفساد اللي راهو صاري في شركاتنا العمومية الوطنية. والمعرفة هذه يا عمي تبون راهي دايرة حالة، أقسم بالله من هبة ودب يجيب n'importe واحد في les postes والله ما يعرفوا وش معناتها قيمة هذاك ال poste. لازم contrôle عمي تبون في شركات الاقتصادية، راني عاودتها لك يا عمي تبون. هذا واش نقول لك خويا العزيز، وبارك الله فيك، وراني معاك مساندك، راني معاك نساندك ونريح نهضر عليك حتى العهدة الثانية بربي إن شاء الله، بربي إن شاء الله، وربي يحفظك وربي يسترك إن شاء الله يا رب العالمين. كيما حفظت لنا البلاد تاعنا ربي يحفظك. هذه هي، لازم contrôle باش راسك يولي مليح. لازم تبعث ناس ولاد فاميليا هما اللي يديروا des contrôles، هما اللي يشوفوا واش كاين، الناس اللي تعرف. ما تبعش الناس اللي تاكل واللي يفرشوا لهم tapis rouge يمشوا عليه. هذا واش يقول لك يا عمي تبون. هكذا تصبح الجزائر من أعظم البلدان في العالم، parce que راهم كلاونا يا عمي تبون، أقسم بالله غير كلاونا. هذا واش نقول لك يا عمي تبون. والناس الشرفاء ما نساوهمش تاني، حنا ما نقولوش الحكومة كاع ماشي مليحة، لا لا، كاين الشرفاء، كاين الشرفاء ما شاء الله. ويعطيك الصحة يا عمي تبون، ونريح ندعمك jusqu'à العهدة الثانية إن شاء الله بربي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.